سلام سلام، فيديو جديد. اليوم خارجين، واخيرا خرجنا بعد ما كنا مرض، vraiment كنا مرضنا. so اليوم راه وقيله هو ثالث نهار عندنا هنايا، ولكن يلا غادي نخرجوا، غنمشيو واحد البلاصة معروفه، ال West Lake، وغنمشيو لبلايص اخرين ان شاء الله، وتبعوا معنا خرجه. انا ال roommate ديالي. 都几年了？不是几年，我们来现在9个月。6个月。九。9个月。9个月。9个月，9个月好，这么短了。一点点吧，还可以吧。你们是杭州人吗？我们是这里的农村了。本地人吧。我们是不是这里的学习？我们在桂林学习。温岭啊。桂林。桂林啊，对。桂林啊。对，我们是这对。我们来杭州旅游。杭州旅游啊。对呀。好的，杭州现在天气太热。المهم هنا كان هذا الراجل هذا، المهم راه عندو واحد الانفتاح بزاف، كان داوي تيقول لي زعما هاد الفترة كاملة جيتي هنا كاينين بزاف الاجانب ما تعرفوش يدويو، وانتي تتفاهمي زعما الهضرة ديال هاد السكان ديال هانجو حيت مختلفة هنايا. شمعة؟条件嘛肯定好的呀。家里的条件很好的，你还不错吧？可以。肯定可以，肯定好的，不好不会到这里来了哦。还可以吧？肯定好的，肯定好的。还可以吧？هنا السيدة تتقول ليه راه كون ما كانش مزيان المستوى المعيشي ما تقدرش تجي للشينوا، تنقول لها مزيان الحمد لله. عمرني سجلت اخوتي، عمرني سجلت لكم داوي شوية، قررت لي ونسجل لكم، ولكن هضرتهم المهم تنفهم هضرتهم، ماشي كلشي تيفهمها حيت ماشي شينويه، زعما لهجه، هذه اللهجة ديال الناس ديال هنايا. اكتشفت راسي تنفهم تاني. جيت نتسناو في الطوبيس باقي ما بغاش يجي، نتسناو في 620 طوبيس، نقول لكم ارقام 620 في البلاصة اللي فيها هنايا باش نمشيو للمحطه ديال المترو. باقي ما تحركناش اخوتي، ولينا تنتساكو بالعرق صافي. يا ربي برد الحال خلاص. 我去年子去过这个旅游。嗨。广东我刚刚去的了。很好啊。玩啊，广东没有好玩，还是广西好。广西好啊。广西那个丽江啦，很好，长那条丽江。داوين على قال لك كان مشى لكواندونغ، راه تابعه على كوانجو، وجا الكوانكشي هو ال province اللي فيه حنايا، تابعين ليه حنايا فيه كويلين. قال لك كوانكشي حسن من كوادونغ. وصافي جالس يتعاقر وبرتو تيقول لها لا، بلادهم فيها، بلادهم فيها العيالات اكثر من الرجالة، العيالات تيردوا بالهم للدار. وانا نقول لا، حتى حنا عيالاتنا تيخدموا، حتى حنا عندنا عيالاتنا ورجالاتنا تيعاونوا، فهمتي؟ واخا حتى حنا عندنا شي وحدين كاع ما تيعاونوا، ولكن المهم ما نخليش يحكر على مرتو، حشومه. هنا خوتي قهرني بالاسئلة وبقى تيحاجي بزاف وبقى يتعاطي لي على هاي ودي ليا كايش. وصافي هنا تنعاود ليه على واحد الصديق ديالي في الجامعة، وصافي ما قدرتش نبقى نترجم. داوينا خوتي تاني على الزيف والاسلام تنشرح لهم، نصور لكم القطعة تيبدا داوي في شي موضوع تنبغي نشرحو وتنبغي نسب فيديو، mais صافي تنسالي الموضوع تنسرب عليهم. فهمتي؟ وليت محترفه في انني في هادشي ديال الاسلام، على زعما هادو تيفهموا صافي تنعطيهم جواب تنقنعهم، ما تبقاش تسول فيا علاش الزيف علاش هادي. تقول لك الزيف ما جاك السخون، تنقول لهم نتوما لابسين حوايجكم، ما لابسينش حوايجكم تتحسوا بالحرارة. حتى حنا لابسين حوايجنا تنحسوا بالحرارة، في كلتا الحالتين كلشي غيحس بالحرارة، so بحال بحال، فهمتي؟ عاطلة. ها هو بدا تيتناقش هذا الراجل هذا اجتماعي اكثر من القياس، اكثر من القياس، قاري في اللامبالاة اكثر من 10 المرات. فيما دويجي ما تتلقاه، الطوبيس باقي ما بغاش يجي، قهرنا. مريم تخيلي يركبوا معنا في الطوبيس. صافي خوتي حنا راكبين في الطوبيس، ها صاحبتي حدايا، المهم صافي نشوفوا على الكتف، نساو وهذاك يا ربي خوتي كنت نضحك معاه هو ما تيسكتش. خوتي راه واش راه شنو راه ملي تيشرفوا راه صافي وحق الله لا وصلنا لهادشي اللي زعما اللي واصل ليه هو صراحة الله. فهاد زعما اللي دخل اللي طلع، انت طلع في الطوبيس اللي طلع تيقول لي سلام كي داير بخير، يسول فيه ويسقسي فيه ويعاود ليه ما عرفتش شنو، وما يسكتش. وانا تنعرف العيالات اللي انتما والله ما سكت، ما ردش خلاتها، ما تقول لك ما ردش لسانو لفمو. حق الله لا العظيم. خوتي صاحبتي الزوينة الغزالة تابعه لينا، ما نزلنا قبل المحطة اللي خاصنا ننزلو. كان داخل مع بعضيات. هي ان شاء الله. سكيبي سكيبي عاد عاد السميع سكيبي. المهم حنا دابا حنا واندا فين مشينا خاصنا ندخلوا لها. المهم عندنا حنا في واندا في كويلين، الله يخليها علينا صراحة. الله من رايك اختي؟ رايك؟ باقي ما شفناش غير. هي زوينة ولكن شوفي مدينة صغيرة كبيرة بزاف. حنا عندنا ما حنا مدينة كبيرة ما لقاش. المهم غندخلوا لواندا دابا وعاد نكملوا الطريق ديالنا، ندخلوا واندا هي الاولى، نزورو جينا مدينة اخرى نزوروا واندا. واسمعوا واندا راه ندير لكم الاشارة. المهم راه واندا راه مول، راه واقيلا كاين في الشينوا كاملة، مادام لقيناتها في هانزو راه I think راه كاين في الشينوا كاملة. وصافي غنقطعوا الطريق خوتي. ولكن كاينه حاجة عجبتني، سمعوا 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 الصوت، سمعوا الصوت ديال الطوموبيلات، سمعوا خوتي هادشي عجبني، هادي عجبتني والله. شحال انا وصاحبتي والله ما عندنا 18 عام، ما عرفتش نكذبوا عليكم، عندنا 10 سنين ياك اخوتي. كاين تيخدموا ب l'essence، المهم الغازوال، تيخدموش بال électrique، donc كاين الصوت، داك الصوت كان تيزعجني ملي كنت في المغرب، mais دابا non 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 non، غير خليه غير خليه. المهم نسمعوا واخا تباني غندرك لك وجهك حالتك صاحبتي انا وهذا. جينا شي حاجة اللي تتعجبنا انا وصاحبتي، المهم تنجربوا العكوره، نجربوا داكشي ونخرجوا نخرجوا بيندودو. المهم جينا لهاد البلاصة واحد الريحة ما شاء الله، حيت ريحه الروايح ديال الدار وداكشي. هنا كاين مكياج، المهم اللعيبة. داخلين هنا للمول خوتي، داخلين باش نشربوا الماء كاع ماشي نشريو، مقاطعون لهاد الماركة هادي. واخيرا اخواتي الاعزاء وصلنا للمحطه ديال المترو، دابا تنتسناو فيه، غنركبوا في المحطة الاولى وبقى عندنا محطة ثانية باش نوصلوا، حيت حنا بعاد، حنا في هانزو ولكن بعاد على في واحد البلاصة سميتها فويانغ. صافي هادشي اللي كاين. ركبنا دابا في المترو الاول، المحطة الاولى، عندنا 22 محطة عاد نوصلوا. المحطة 22 هي فين غنزلوا حنايا، وحنا دابا في محطة 4. تيصمك الودن ولكن تيعجبني تكون خاوي، تكون عامر لا علاقة. لا تلف لك صاحبك هنا عمرك تلقاه. ودابا حنا وصلنا لل centre، ال centre ديال هانزو. شوفوا يبداو يبانوا لكم les marques كبار، عرفوا راسكم راكم لداخل ديال هانزو. الدنيا زوينة ولكن عامرة، وكاين الشمس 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 الشمس. نتوما فهمتوا راكم غادي معايا في داكشي لحظة بلحظة، لحظة بلحظة، حيت حنا ما عارفينش، حيت ماشي ولاد هنا، حنا ولاد قويلين. في الشينوا لا بغيتي تاكل خاصك قبل ما يجيك الجوع تقلب فين غتاكل، ماشي يجيك الجوع. بحال دابا حنايا خدينا من ال city center، خدينا طوبيس باش نجيو نلقاو من ناكلو، حيت ال centre العافية شاعله فيه، داكشي اللي تناكلو normalement بواحد الثمن شاعله فيه العافية. المهم جينا خونا وحبيبي وصافي خوتي، هنا وصلنا، حطينا فلوس، كلينا الحمد لله، ودابا غادي نتوجهوا للنقطة. صافي المهم دخلنا هنا لواحد البلاصة بحال المتحف، ها هي دخلنا لها، صراحة زويونه جذبتنا. صافي غنصور لكم. عرفتي هادو عندي 300 عام. قريناهم في أسبوع. ايه عرفتو هادو كنا قرينا عليهم. هي صراحة ما كيعجبنيش بهم، اللي كيعجبني شي حاجة قليلة بهم les mauvaises affaires. الناس ديال الباك هادشي عندكم ان شاء الله في SVT. شوفوا شوفي شوفي شوفي، ترى داكشي زوين ما شاء الله. المهم هذا راه فابور تدخلوا ليه. المهم مشينا لهاد البلاصة هادي هنا تقريبا راه في الوسط ديال هانزو نقدروا نقولوا. المهم هذا ال West Lake، هاي شوفوا. المهم الصدمة الاخرى لقينا راسنا اننا مشينا لل West Lake ولكن ما وصلناش للنقطة اللي normalement الناس يزوروها. صافي هادو تيشطحوا خوتي، شنو هو الرقص هادو خوتي؟ راه كبار. وشوفوا خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن على هاد الناس vraiment. شوفوا كيفاش هادي راه فرقه. من بعد ما رجعنا راه لقينا بزاف الناس هما هادو تيدربوا، راه ناس كبار. وجينا دابا لهنايا، الدنيا زوينة خوتي، ولكن راه تنشم ريحه البحر خوتي. بغينا البحر، بغينا البحر، ياك ريحه البحر. قال على الحوت هذيك. المهم الدنيا زوينه. هادو جالسين تيشطحوا هنايا، تيرقصوا، تيغنيو، دايرين دوين وصافي. نضربوا ناخذوا شي تصاورات هنايا نستمتعوا صافي. ايوا خوتي صافي عيينا، ما قدرناش نكملوا في الدوران، ضرونا رجلينا vraiment. هاد القضية حنا عندنا، حنا مدينة صغيرة مقارنة بهانجو وفيها المطر في النواع والاشكال، mais هنايا مدينة كبيرة normalement خصنا نكون فيها مطر، ما كاينش فيها مطر. هذوك الصفرين مثلا ديال ميتوان داكشي. المهم رجعنا دابا راجع في المترو، المترو عامر معامر، غادي واقفين، تجي معزز مكرم تترجع مدلول صراحة الله. صافي ركبنا دابا في ال line واحد وغادي نكملوا خوتي. اليوم برعاية اي line كاين هنا في المترو ركبنا فيه وحنا باقي ما بغيناش نوصلوا. شوفوا ال risque وليت حيلتي، وهنا تخرج بلا مغامرة، هنا تمشي لشي بلاصة وما تعيش الرعب. non علاش نقول لكم انا ما خاصنيش مدينة كبيرة. ها شوف اخوتي، والله الا قويلين تركب على ماي طايره وتمشي الموطور يشدني. انت وغادي الدنيا ضروني بهذا المترو هذا، وقال لك ركبتو المحطة الخاطئة وركبتو بالمعاكس. واخوتي كاتبين ال line 6، والله 6 كامل ركبناه، وال line واحد كامل. انت كاين حنا والجنون خوتي. ركبنا فيه عامر رجعنا فيه خاوي. وصافي هادشي اللي كاين. واخيرا خوتي لقينا من بعد ما دوزنا اكثر من 6 ديال ال line. عرفتي كيفاش كنا تنديرو؟ خيط السدايات تمشيو ترجعو، تخيل تندورو في نفس البلاصة ديالنا، تقولنا العكس. دابا راه بانت لينا، ولكن عرفتي شحال من محطة غنعس انا. مشكل ما عرفتش تنحس بالسكر طاح ليا شي حاجة، ما المهم خصني الحلاوة تنموت والله خوتي تنموت اقسم بالله. وطبيعة الحال الطوبيس مشى، bye bye ديدي ان شاء الله، سلام ديدي. هذه هي الخرجه، هذه هي الشينو صافي. عندهم هما 9 دابا، هي هما هنا normal الحياة تبدا حتى 9 10 زعما باش تشوفي داك الضوء. الطوبيسات تساوي مع 9. فهمت؟ طبعا تيقول خد ديدي ولا خد موطور، صافي عندي موطور. بغينا نكريو موطور كبار بحال اللي عندنا في زعما في المدينة في كويلين 28 كويس الساعة، شو احنا عندنا 5 كويس فرق شاسع. معييت خوتي صافي هذا لا.